سمعوا bien، كنت باغي ندير مشروع. ما هو المشروع؟ نروح ندير تجارة مع حمود بوعلام ونطلع التجارة ونطلع السلعه، وكل واحد حراق ومغبون نخدم معاه. المهم خوتي، هوت للجزائر وروحت عند حمود بوعلام وتلاقيت ناس à l'époque en 2019، ناس ملاح وربي خليهم، وراهم راحوا من ثم وكبروا. فتحوا لي compte في حمود بوعلام، فتحوا لي compte في حمود بوعلام، وكنت نشري في حمود بوعلام، نشري في حمود بوعلام، نشري في حمود بوعلام. هذوك الناس الاولى اللي نفتخر بهم وتفتخر بهم الجزائريين، والناس ما شاء الله كانوا يخدموا ويعطونا السلعه، وكان عندي numéro عندهم. المهم ذوك راحوا، جاو ناس واحد اخرين. كي جات ناس واحد اخرين، كي روحت عندهم ما بغاوش يعطوني، ما بغاوش. علاش؟ جزائرية وال produit algérien، وطلعنا ال produit تاعنا. شكون اللي جاب l'idée باش نطلع ال produit؟ تعطاكم زليخه، جبتو لبلجيك وبديت نخدم، وقلت انا كي راه ال produit مغربي هنا نجيب produit بلادي ويتباع produit بلادي. ابا لا، مسحوا لي فمي، مسحوا لي فمي وحقروني. parce que علاه؟ حنايا ولاد حمود بوعلام نعرفوهم باللي ما شاء الله عليهم، عائلة تاع نبلاء، عائلة ولاد فاميليا من 1986 وحمود بوعلام كاينه، بداو صغار وكبروا كي هما كي la famille إفري، ما شاء الله عليهم. بصح نجي انا ويشريها لي un délégué commercial تما، يشريها لي ويبقى يلعبها وما نعطيكمش ومنا ومنا. انا ما نقول لكمش خوتي، انا بغيت message يوصل لحمود بوعلام ب 68 باش مين نجي نحكي لك واش كاين، parce que راهي عندكم عصابة الداخل، راهي عندكم عصابه، نتوما ما على بالكمش، parce que نتوما من العائلة النبيله. من تروح وتصيب الحمود بوعلام، ماشي راني حاسده المغاربه، المغاربة عندهم ال produit تاعهم والله يعاونهم. من تصيبهم يطلعوا السلعة ويمدوها للمغاربة وحنا جزائريين نروحوا نشروا على المغاربه، نقول لكم باللي عيب عليكم وعيب عليكم وعيب عليكم، ربي ما يبغيش، وحسبي الله ونعم الوكيل. انا الا راني نخدم مع ولاد بلادي ونعطي الخبزة لولاد بلادي ونزيد في ولاد بلادي، علاش انا ما نعطيش الجزائريين؟ ندير لهم كاميونات ويقعدوا يدوروا ويسربوا البلاد؟ غاضتني.